السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بالف خير. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غنهضروا فيه على الدرس ديال ديفلوبمون اي فاكتوريزاسيون. ديجا سمعتوا هذا الاسم هذا ديال ديفلوبمون فاكتوريزاسيون، درناه في اول درس ديال لو نومبر ديسيمال. اوكي، ديال اول درس في الدوره الاولى. غنذكركم شنو هي ديفلوبمون اولا ديستريبيفيتي وشنو هي الفاكتوريزاسيون. فيما يبان لكم شي تعبير كي بحال هكا، عندنا واحد لو نومبر ك فوا عندنا entre parenthèse a plus b. هذا التعبير هذا اون فوا غيكون عندكم بحال هذا الشكل هذا، الكيستيون غادي يكون هو ديستريبيي اوكي اولا ديفلوبي. اوكي، ديفلوبي الكيستيون هو هذا. وكيفاش كنتعاملوا مع هذا التعبير هذا، كيفاش كنديروا ليه ديفلوبمون اولا ديستريبيتيفيتي، شنو كنديروا؟ كنشدوا هذاك لو نومبر ك وكنضربوه في ا. اوكي، كنديرو ك فوا ا. داكوغ، كنديرو بليس كنحطوها لانه عندنا بليس. داكوغ، كنعاودو نشدو ك كنضربوها فوا بي. هيا ك فوا بي. تري بيان. شنو درنا؟ انطلاقا من التعبير الاول الى التعبير الثاني شنو درنا ديفلوبمون. اوكي، ديفلوبمون اولا ديستريبيتيفيتي. دونك من هنا حتى لهنا درنا ديستريبيتيفيتي. داكوغ، والتعبير الثاني حتى الاول شنو درنا الفاكتوريزاسيون. فاكتوريزاسيون. دونك شنو هي الفاكتوريزاسيون؟ كيكون عندك واحد التعبير بحال هكا. فاكتوريزاسيون كنشوفوا لو فاكتور كومان اولا العامل المشترك باللغه العربيه بالعربيه ديالنا حنايا الفصحى. كنشوفوا واحد العدد اللي معاود لينا جوج المرات. دونك فينا هو العدد اللي معاود لينا جوج المرات؟ هو اش؟ هو لو نومبر ك. هو لو نومبر ك. شتو؟ باش نديروا الفاكتوريزاسيون كنشوفوا واحد العامل مشترك اولا كنشوفوا العدد اللي معاود بزاف المرات كنعملوا به. اوكي، هو لو فاكتور كومان. كنشدوا لو نومبر ك هو اللي معاود لينا جوج المرات كنحطوه. داكوغ، وكنديروا الضرب. اوكي، كنحلوا قوسين وكنديروا زائد اللي بيناتهم. اوكي، عندنا ك فوا ا بلس ك فوا بي. شنو كنديروا؟ انطلاقا من واحد التعبير كيكون فيه الجمع اولا الطرح اش كنردوه ضرب. داكوغ. اذا كنحطوا ديك خطره وحده وكتبقى لينا ا و بي كنحطوهم هنايا. الى عقلتوا يمكن لكم ترجعوا للدرس الاول اولا بيان سور هادشي كافي باش نديروا فقط التذكير اشنو درنا في الدرس الاول. تري بيان. دابا غنشوفوا ديستريبيفيتي. اول حاجه غنهضروا فيها على هاد لا فيديو هذا، غنهضروا فيه على ديستريبيفيتي. نعطيكم اكزامبل ديال القاعده اللي حطيت لكم ديال ديستريبيفيتي. دونك عندنا واحد ليكسبرسيون a est égal à 2x fois 2x plus 3. شنو كتردوا البال؟ عندنا هنايا واحد لو نومبر ك اللي هو 2x، عندنا القوسين a plus b. دونك غنديروا الديستريبيفيتي. داكوغ، هاد ليكسبرسيون عندنا ديجا معمل. اوكي، حنا غنديروا ليه دابا النشر باللغه العربيه. شنو كتساوي لينا؟ شنو فينا هو لو نومبر ك هو 2x. شنو كنديروا 2x فوا 2x فوا 2x. داكوغ، زائد كنحطوها وكنديروا عاود 2x فوا 3. هيا 2x فوا 3. تري بيان. شنو كتلاحظوا؟ شحال كتساوي لينا؟ عندنا 2x فوا 2x. ردوا البال عندنا بيناتهم الضرب دائما. x فوا x هي الاولى. x في x شنو هي؟ x في x. عندنا ردوا البال عندنا ميم باز اللي هو x وعندنا ليكسبوزون كنجمعوهم. شنو كنديروا؟ كنحطوا لا باز. ها هي لا باز خطره وحده هي كنحطوها وكنجمعوا لي زيكسبوزون 2. داكوغ، 1 بلس 1 كتعطينا 2. دائما x في x هي x اس 2 و x زائد x وهي 2x. داكوغ، باش ما نمشيوش نبقاو نخربقوا على ريوسنا. اوكي، الا كان بيناتهم الضرب x فوا x هي x اس 2 وكنديروا 2 في 2 وهي 4. داكوغ، تري بيان. كنديروا زائد جوج اكس فوا 3. ردوا البال عندنا اكس اون سول فوا كنحطوها وكنديروا 2 فوا 3 هي 6. احنا كملنا ليكسبرسيون ا. دابا
ملي درنا في هذا المثال هذا درنا الديستريبيفيتي هذا كنسميوه غير عندنا واحد ديستريبيفيتي عندنا ان سول فوا. دابا غنشوفوا دوبل ديستريبيفيتي يعني النشر المزدوج، ما عرفت كي كيقولوا بالعربيه واقيلا هو هذا النشر المزدوج. دونك غنشوفوا دوبل ديستريبيفيتي. دوبل ديستريبيتيفيتي شنو قلنا في الاول؟ كانت ك فوا ا بلس بي. هذه ماشي دوبل، غردوها دوبل ديستريبيفيتي. شنو هي؟ يعني اش كاين هنايا يعني جوج، اوكي. كاين اش ما بقاتش ك، كتولي يعني جوج ديال القوسين مضروبه في جوج ديال القوسين. داكوغ تري بيان. عندنا سي فوا دي. داكوغ شنو كنديروا في هذه الحاله هذه؟ شنو كنديروا؟ سهله جدا. انا غنديرها لكم بلون مغاير. كنشدو اول حاجه لو نومبر ا. لو نومبر ا تا كنسالي منه عاد كنمشيو لو نومبر بي، اوكي. كنديروا النشر بالنسبه لو نومبر ا بوحدو، اوكي. عاد كنسالي منه كنمشيو لو نومبر بي. داكوغ ردوا البال هنا عندنا بلس. الله يرضي عليكم عندنا بلس. تقدروا تلقاو بلس تقدروا تلقاو موان. تري بيان. غنمشيو ا كنضربوها في سي. ردوا البال هاد ا كنضربوها في سي، اوكي. ها هي ا فوا سي، اوكي. كنديروا زائد، عفوا زائد لهنا، كنديروا عاود ا فوا دي. ا فوا دي. داكوغ عندنا زائد هنا، ها حنا حطيناها. داكوغ ملي سالينا دابا من ا شنو درنا؟ درنا ا فوا سي بلس ا فوا دي. داكوغ احنا سالينا من الاولين. دابا غنمشيو الثانيين غنديرها بلون مغاير، غنديرها بواحد اللون اخر، غندير بالخضر. غنمشيو دابا لبي. كي غنديرو لبي كنديرو ثاني بي فوا سي، بي فوا سي بلس بي فوا دي. بي فوا دي هذه هي دوبل ديستريبيفيتي، هي هذه. داكوغ تري بيان. نعطيكم واحد الاكزامبل. عندنا واحد ليكسبرسيون اي تيغال تي موان 2 فوا تي موان 3، اوكي، بجوجهم اونتر بارونتيز. دونك عندنا دوبل ديستريبيتيفيتي. داكوغ شنو كنديرو؟ كنشدو لو نومبر تي هو الاول وكنضربوه في تي، اوكي. كنخدمو بالتي هو الاول. داكوغ كنديرو تي فوا تي، اوكي. تري بيان. عندنا موان، ها هي كنحطوها وكنديرو عاود تي فوا 3، تي فوا 3. هاد موان ها هي درناها هنا، راه ما تقولش ليا موان تي مو فوا موان 3، لا، ها هي موان. دروك حنا كنلعبوا على الاشارات هما الاولين، ها حنا كنمشيو مع هادو اللي هنا موان تي فوا 3. تري بيان. دابا عاد بينا نشوفوا عندنا موان هنا، اوكي. ها هي موان. داكوغ وكنشوفوا هاد لو نومبر دو لي بقى لينا كنديرو 2 فوا تي، 2 فوا تي راه موان درناها تهنينا منها، ما تعاودوش ديروا ليا موان 2، اوكي. ها هي 2 فوا تي، ها هي موان دابا 2 فوا 3، 2 فوا 3. داكوغ تري بيان. كنمشيو تي فوا تي، عندنا ميم باز تي كنحطو خطره وحده وكنجمعوا لي زيكسبونزون هنا واحد وهنا واحد، هي تي او كاري. تري بيان. موان تي فوا 3، اوكي. تي عندنا ان سول فوا، اوكي، فوا 3، اوكي. دونك هنا عندنا غير 1 وكنديرو 1 فوا 3 هو 3 و تي كتبقى خطره وحده، ولكن عندنا موان عدد سالب في عدد موجب فهو عدد سالب. تري بيان. موان 3 تي. عندنا عاود موان 2 فوا تي، هي اش؟ هي موان 2 تي. ميم شوز كنحطو تي خطره وحده و 2 فوا 1، اوكي. يعني تي حداها العدد واحد وكنديرو جوج في داك العدد. داكوغ وعندنا حدا جوج ناقص، دونك ناقص. تري بيان. عندنا ثاني ناقص جوج في 3 ضرب عددين لهما اشارتان مختلفتان فهو عدد سالب، كنحطو ناقص وكنديرو جوج فوا 3 هي 6. داكوغ دابا غنكملو اللي فيهم تي او كاري كنجمعوهم مع بعضياتهم، واللي فيهم غير تي كنجمعوهم مع بعضياتهم. دونك اللي فيهم تي او كاري كاينه غير حاجه وحده، ردوا البال. الا كان عندنا الجمع والطرح كنشوفوا تي
او كاري كنجمعوها مع تي او كاري، شي حاجه اخرى فيها تي او كاري. دونك ان الضرب راه ما عندنا فيه حتى شي مشكل، يمكن لك تمشي تي او كاري مع تي ولا تي على بويسونس 4 ولا اوكي، ولكن في الجمع والطرح ما كنجمعهم مع بعضياتهم، ما كنجمعوش مع بعضياتهم. تي او كاري كتبقى بوحدها، وكنشوفوا اليوم اللي فيهم غير تي. هي عندنا موان 3 تي موان 2 تي. دابا هادو غنجمعوهم بوحدهم اوكي حيت فيهم تي. داكوغ، كنحطوا تي خطره وحده ها هي، وكاين عندنا موان 3 موان 2 بلاتي. موان 3 موان 2. اشنا هي موان 3 موان 2؟ هي اش بلاتي نمشي معكم بشويه بشويه. هي موان 3 تي بلس موان 2 تي. عندنا بيناتهم الطرح اوكي، سوستراكسيون. الطرح كيولي عندنا زائد ناقص. داكوغ، موان 6. 6 ما كاينش شي عدد نجمعوه مع 6 اوكي تري بيان. نمشيو نكملو تي او كاري كتبقى موان 3 تي بلس موان 2 تي. دابا مجموع عددين اللي هما نفس الاشاره، كنحطوا ديك الاشاره وكنجمعوا العددين. 3 زائد 2 هي 5، وكنحطوا تي اون سول فوا. عندكم ديروا تي او كاري حيت ما بيناتهمش الضرب، عندنا غير الجمع بيناتهم. داكوغ تري بيان. موان 6 موان 6. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد ليكسبرسيون. هذا الله يرضي عليكم. في التمارين لما تجي التمارين غنعطيكم بيان سور وغتفهموا اكثر. نمشيو دابا نعطيكم فقط ان سول اكزامبل. غنمشي دابا نعطيكم الفاكتوريزاسيون. قلنا الفاكتوريزاسيون شنو هي؟ كنشوفوا لو فاكتور كومون اولا كنشوفوا واحد العاود اللي واحد العدد اللي معاود عندنا جوج ديال المرات اولا بزاف د المرات، يقدر يكون معاود حتى 3 د المرات. داكوغ تري بيان. مثلا عندنا ك فوا ا بلس ك فوا بي اوكي. شنو كتلاحظوا؟ العدد اللي معاود عندنا جوج د المرات هو لو نومبر ك اوكي. هذا هو لو فاكتور كومون، احنا غنعملو به، غنحطو خطره وحده. داكوغ، كنديروا الضرب ولكن كنحلوا واحد القوسين. داكوغ، هذه هي الطريقه ديال الفاكتوريزاسيون. ملي كنحلوا القوسين كنشوفوا بين ك فوا ا و ك فوا بي عندنا واحد الجمع كنحطوه في الوسط هنا اوكي. ك و ك مشات حيت عملنا بها، كتبقى لينا ا و بي، حنا كنحطوهم بين القوسين. داكوغ. بالنسبه الا كانت عندنا هنا موان، الا كانت عندنا موان دونك هاد بليس ما تبقاش وغتولي عندنا موان. دونك لو فاكتور كومون هو ك اوكي، كتبقى لينا ا بي ها هي حطينا هنا، ولكن عندنا موان كنحطوها داخل القوسين. هذه هي الفاكتوريزاسيون. داكوغ. نعطيكم اكزامبل. شنو كتلاحظوا في هذا الاكزامبل هذا اللي عطيتكم؟ واش كيبان لكم لو فاكتور كومون؟ يعني واحد العدد اللي معاود جوج المرات. الا رديتوا البال عندنا موان اكس او كاري بلس 3 اكس. غتقولوا لي كاينه اكس او كاري وكاينه اكس، واش اكس او كاري ماشي هي اكس؟ فعلا عندكم الصح، يعني اكس او كاري ماشي هي اكس، ما كيتساواوش. ما غاديش نقولوا نعملوا غير باكس او كاري ولا ديريكتومون نعملوا باكس. خاصكم تعرفوا شنو تديروا تبينوا الاستاذ بلي راكم فاهمين. دونك نتوما غادي تخرجوا لو فاكتور كومون اولا العدد اللي معاود جوج المرات. شنو كتلاحظوا؟ عندنا اكس اكس وهنا عندنا اكس او كاري. دونك هذيك اكس او كاري غنفرقوها. اشنا هي اكس او كاري؟ هي اكس فوا اكس. عندنا جوج احنا فرقناهم اوكي. هذا كيفكركم باش بالبويسونس اوكي. ملتيبليكاسيون اونتر دو بويسونس عندهم ميم باز اللي هو اكس، او جمعنا لي زيكسبوزون عطاتنا 2. داكوغ تري بيان. دونك هادي غنفرقوها في هاد موان اكس او كاري. داكوغ تري بيان. ايت ايغال ا كوا؟ عندنا هي اش؟ هي موان اكس فوا اكس، حيت عندنا موان اوكي باش تبقى لينا العدد صحيح. عندكم ديروا لي غير اكس فوا اكس. اكس فوا اكس هي اكس او كاري ماشي موان اكس او كاري. تري بيان. بلس 3 فوا اكس. شنو كتلاحظوا دابا؟ باش غنعملوا الله يرضي عليكم غنعملوا باكس. تري بيان. الا شنو كتلاحظوا؟ عندنا هنا الضرب وهنا الضرب. تري بيان. بيناتهم الجمع. تري بيان. دابا باش غنعملوا باكس حيت عندنا اكس جوج المرات.
هي اكس وهي اكس، غنعملو باكس. ما تقولش لي عندنا اكس 3 فوا، هذه هاد موان اكس غنعتبرها بحال شي عدد. اوكي تري بيان. عندنا العدد اللي معاودينه جوج المرات هو هذا اكس. اوكي احنا غنعملو به اكس خطره وحده، هو اكس خطره وحده. كنديروا الضرب وكنحلوا القوسين شنو بيناتهم، عندنا الجمع. داكوغ اش غيبقى لينا؟ اكس مشات ليا من هنا، شنو كنحداها موان اكس، ها هي موان اكس. تري بيان. وهاد اكس اللي مشات ليا اش كنحداها 3، احنا حطينا 3. داكوغ احنا عملنا. بتعرفوا واش عندكم هذا التعميل صحيح ولا لا؟ شنو غديروا ديستريبيتيفيتي اولا ديروا ديفلوبمون. احنا نديروا ديفلوبمون باش تعرفوا بلي عندكم واش صحيح ولا لا. شنو كنديروا؟ اكس فوا موان اكس، هي اكس فوا موان اكس، اكس فوا 3 هي بليس اكس فوا 3، اكس فوا 3. اوكي نشوفوا واش عندنا صحيح. اكس فوا موان اكس هي موان اكس وكاري بليس اكس فوا 3 هي 3 اكس. بيان سور عندنا صحيح. داكوغ دونك باش تعرفوا واش عندكم صحيح ولا خطا كتمشيو ديروا العكس، حيت راهي الا كان فاكتوريزاسيون انطلاقا من الفاكتوريزاسيون كتعطينا الديفلوبمون، وانطلاقا من الديفلوبمون كتعطينا الفاكتوريزاسيون. باش تعرفوا واش الفاكتوريزاسيون عندكم صحيحه ولا لا كتعاودوا ديروا ديفلوبمون اولا ديستريبيتيفيتي. داكوغ الى خرج لكم هذا راه عندكم صحيح. داكوغ تري بيان. نعطيكم اكزومبل واحد اخر. بي هاد ليكسبرسيون هذا 14a moins 7b. شنو كتلاحظوا؟ واش عندنا شي فاكتور كومان؟ ما كيبانش لكم الفاكتور كومان بالنسبه للنومبر اللي هما انكوني. عندنا لو نومبر a وعندنا لو نومبر b. نومبر a كيختلف مع النومبر بي، دونك ما كنعملوش بحتى شي واحد فيهم. اش كيبان لكم دابا؟ غنشوفوا الاعداد. دابا ملي عندنا لي نومبر انكولي عندنا ا و بي ما عندنا ما نعملو فيهم، ما كيتشابهوش. كون كانت عندنا مثلا هنايا ا او كاري ايه ماشي مشكل، ولكن حنا عندنا هنايا بي. داكوغ دابا غنشوفوا دابا لي نومبر اللي عندنا. فين هما لي نومبر؟ عندنا 14 وعندنا 7. وشنو هي 14؟ انطلاقا من 14 يمكن لينا نخرجوا له فاكتور كومان اللي هو 7. تري بيان. اشنو هي؟ دونك كنفرقوا هاد 14 كنفرقوها. اشنا هي 14؟ هي 7 فوا 2 a. 7 fois 2 a. 7 fois 2 a. D'accord. هنا شناهي 7 fois b هي moins 7 fois b. Très bien. شنو كتلاحظوا عندنا 7 دو فوا، ها هي 7 جوج ديال المرات. هذا هو لو فاكتور كومان. غنعملوا بها ايتيغالا 7. كنحلوا القوسين. شنو كتلاحظوا؟ هنا عندنا 7 حداها الضرب، وعندنا ثاني 7 حداها الضرب. وشنو بينات هادي وهادي؟ عندنا موان، ها هي كنحطوها هنايا. داكوغ دونك مشات لينا 7 الاولى اش بقات لينا 2 ا كنحطوها هنايا. مشات لينا 7 الثانيه اش كيبقى لينا حداها بي. احنا سالينا الفاكتوريزاسيون. دونك يمكن لكم تعملوا حتى بالنومبر ماشي مشكل، ماشي ضروري تعملوا ليا بواحد لو نومبر انكوني بحال تي ولا ايغريك ولا زد ولا اكس، ماشي عندكم. الا وحلتوا ما باش لكم لو فاكتور كومان بين هادو، غيبان لكم الفاكتور كومان الا عندكم مثلا اكس عندكم ثاني اكس وكاري، ولا عندكم اكس اوكي باي. يمكن لكم تعملوا تختاروا الفاكتور كومان بين هادو، ولكن اللي عندكم اكس و ايغريك ما يمكنش لكم تختاروا. دابا غتمشيو للاعداد، بحال دابا عندنا ا و بي، يعني ا ماشي هي بي باش نزيدو نعملوا ب ا ولا بي. داكوغ دونك عندنا دابا نشوفوا لي نومبر. عندنا 14 7، دونك لو فاكتور كومان هو 7، حيت 7 خرجناها انطلاقا من 14. داكوغ تري بيان. كنتمنى تكونوا فهمتوا وما يكونش عندكم حتى شي مشكل. عندكم يجيكم هادشي بحال ما عرفت شنو كيبان لكم، راه هادشي ساهل، غير اللي يرضي عليكم بركوا على التمارين. تمارين تمارين تمارين. بيان سور غنعطيكم واحد الفيديو فيه تمارين. داكوغ باش نفهموا اكثر، ومن بعد غنعطيكم
واحد ملي غنساليو غنعطيو نماذج امتحانات، وانتوما غتقولوا لي في التعليق شنو غادا ندير بيان سور. يعني هذا الدرس هذا سمحوا لي بزاف لانكم طلبتوني على هذا الدرس، دونك ملي درنا التصويت جا البويسونس هو الاول. انا دابا يلاه عفا عليا الله باش ندير لكم هذا الدرس هذا. دونك الدرس الجاي غندير الفيديو الجاي ان شاء الله غنعطيكم فيه لي زيدونتيتي روماركابل، عاود ملي غنساليو ونعطيكم لي زيكزارسيس. داكوغ، شكرا لمشاهده الفيديو، الى فيديو اخر. واللي ما اشتركش ولا اشتركوا الله يرضي عليكم وديروا لايك للفيديو وديروا تفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. الى اللقاء.